الصوت على هذا المايك مع مين؟ هون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يمسيكم بالخير جميعا وأهلا وسهلا فيكم جميعا في هذه الأمسية الرائعة. أنا بالنيابة عن المنظمين أعتذر عن التأخير. التأخير ليس انتظارا لأشخاص أو ملء القاعة، فقط ننتظر إشارة من أبخازيا لأنه في بث مباشر، فأرجو أنكم تصبروا معنا عبين ما تيجينا إشارة خلال 5 ثواني إن شاء الله. بلغونا أنه راح تيجي الإشارة ويبلش البث، فقط انتظارنا حتى يكون في يعني تنسيق بالبث مع بعض. شكرا كثير لانتظاركم. شو نايم؟ شو؟ ابو خديج؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم جميعا. ننتظر الآن على الشبكة. Xlubziyakwa hatırskı apsını ikun ho havajlar. Yaha Yordanya in ho hcinjua.
Richt zala, ishidis noholit yechet bi ayaira amsh. Vlarbjarat bi afonda psnei nar TV ribzorala yechya al shara simop Jordania akalak amman ajı zikwila hjinjwa zlahu ayaira amsha nuha az guatara. Yechya abraqa imya puswa agurigara ijbaral shoit online. YouTube nar TV rkhab kanalıcı naski vlarbjarat bi afonda psne a Facebook adaqana. Araqa yezaz diaspora al shara rimop ay bashra atawrikhi ashkwi akhtiskwi Yekhatbi apsne atgıla zaşe a video material korila irbarts. Wizigi agurgarat qashatna hech kaup. Jordanian khohdin juarjı hasiyepshiko idu waqtis rabkhazakno imyapuswet. Agurah goit hasiyepshiko waqtiskwa ribsad gilach ishazaygwaho itabu bidudzana. هذه الرسالة كانت مبثوثة عبر الإنترنت لجمهورية أبخازيا، رسالة من الأردن لأبخازيا. وجه أجيستويت سعيد بازوقة. Поздравляю вас с Днем Победы. Мы все сегодня празднуем вместе с Абхазией этот день. С Днем Победы! Итабуб Саиди Дудзена, وجه программа Халагойт. Итабуб. الحضور الكرام أعزائنا المشاهدين عبر فضائية نارت الشركسية وتلفزيون أبخازيا، يسعدنا باسم مؤسسة كوبان وفضائية نارت الشركسية ومؤسسة أبسنة أن نرحب بكم في هذه الأمسية المباركة، ولذلك للاحتفال ليوم النصر الأبخازي 24. في بداية هذا الحفل اسمحوا لنا أن نرحب بمدير عام مؤسسة كوبان وفضائية نارت الشركسية سعادة الدكتور باسل حجطاس. الأخوة والأخوات الحضور الكرام، بحب إني أشكركم لحضوركم لهذه الأمسية اللي مباركة واللي بنحتفل فيها بعيد النصر في أبخازيا. هاي التجربة إحدى التجارب الجديدة بالنسبة لفضائية نارت الشركسية، واللي بنأمل إنها تكون فاتحة خير لتقدم فضائيتنا، ونتعاون مع أبخازيا وباقي الجمهوريات الموجودة في القفقاز. قبل حوالي شهر رحنا وفد باسم فضائية نارت الشركسية ومؤسسة كوبان لأبخازيا، وقابلنا فخامة رئيس الجمهورية وعدد من الوزراء هناك، وشاهدنا ولمسنا المشاعر الجياشة والمشاعر الحب والتعاون اللي بحبوا إنه نفتحها معاهم إحنا الموجودين في الأردن. وإحنا نعتقد إنه فعلياً يوجد مجالات واسعة للتعاون مع جمهورية أبخازيا ومع شعبها المضياف ومع رئيسها وباقي الكادر الحكومي. باسم مؤسسة كوبان وفضائية نارت الشركسية وباسمكم جميعاً بحب أتوجه لشعب أبخازيا وفخامة الرئيس والجهاز الحكومي
بأسمى آيات التبريك بمناسبة العيد، عيد النصر الأبخازي، واللي بيطلقوا عليه بأبخازيا أيايرا. كل عام وأنتم بخير. ونرحب الآن بممثل مؤسسة أبسنة سعادة السيد ينال حتك. شغال هذا صح؟ طيب يعطيكم العافية جميعا. شوف شو عاشقوا باسم صندوق أبسني أشكركم الليلة لحضوركم وعلى الدعم سواء للصندوق أو سواء لأهل أبخازيا من الأباظة والشركس بكل مكان. نحن شعب واحد وأمة واحدة وقضيتنا واحدة. هذا الصندوق بيشرفني اني امثله انا في الاردن. بيشرفنا انه وقع اتفاقيتين تعاون مع مؤسسه كوبان ومع الاكاديميه الدوليه الشركسيه. هذا الصندوق يقوم بعمل اكثر من مؤسسه شركسيه، لو جمعنا اكثر من مؤسسه شركسيه في الاردن هو يقوم بعملها. هو يقوم بتدريس الطلاب المحتاجين في المدارس، يقوم بتدريس الطلاب في الجامعات منح دراسيه كامله، يقدم المساعدات الطبية للمحتاجين من أهلنا هناك، يقدم للمدارس التجهيزات المطلوبة تواجدها للطلبة، تجهيزات رياضية، تجهيزات تعليمية، كما يقدم أهم إشي وهو مشروع الجديد وهو مستشفى خاص لذوي الاحتياجات الخاصة من الأطفال. العاملين بالصندوق قلة، بعضهم من الأردن زي الأخت جان أصلا، بعضهم من سوريا، من تركيا، ومن القفقاس وأبخازيا. معظم العاملين مع الصندوق في الخارج وداخل أبخازيا هم متطوعين بيشتغلوا لهدف واحد: رفعة الإنسان هناك وتقدمه ومساعدة أي واحد محتاج. فهذا المشروع الجديد وهو المستشفى الخاص بذوي الاحتياجات الخاصة بحاجة إلى دعم، ولأكون صريح معكم يعني. ومؤسسة كوبان مشكورة اقترحت علينا وضع صندوق اللي بحب يتبرع لهذا المستشفى بالذات وليس لأي شكل يعني أي أمر آخر، بيقدر يتبرع بالصندوق في الخارج في مغلفات، بيقدر يحط اسمه، يحط المبلغ اللي بده إياه ويحطه بالصندوق مشكورا بدون ما حدا يعرف قديش تبرع. فإذا كان المبلغ بسيط من دينار 500 100 1000 إيش ما كان المبلغ هو بيساعد، لأنه بصراحة جميع العاملين هناك زي ما حكينا متطوعين لرفعة هذا الصندوق وتقدمه. وثانيا اللي أسس الصندوق الأخ سونير غوغوا هو أحد المقاتلين اللي رجعوا لأبخازيا، وكان في فترة الحرب عاصرها كاملة وأصر على البقاء هناك، وبعد ما ظل في أبخازيا بنى حاله من مقاتل إلى رجل أعمال. يعني شاف الويل زي ما بقولوا عبين ما نجح. نجاحه هذا ما ضل إله، فتح فيه صندوق عشان يساعد أهله، فهو أحد العائدين من المهجر إلى أرض الوطن. فبتمنى منكم مساعدته وبتمنى منكم تبرع لهذا المستشفى، وبشكركم مرة أخرى باسم صندوق أبسني وباسم رئيسه سونير غوغوا وأهل أبخازيا، وشكرا والسلام عليكم ورحمة الله. أعزائنا الحضور، اسمحوا لنا أن نلقي عليكم كلمة الرئيس الأبخازي راول خاجمبا الذي خص هذا الاحتفال بكلمة خاصة. إخوتنا الأردنيون، الأخوة الذين تطوعوا للمشاركة في الحرب، أهنئكم من كل قلبي بهذه المناسبة العظيمة، ألا وهي يوم النصر الأبخازي، والذي نحتفل فيه اليوم 30 من أيلول، والذي ابتدأ في عام 1993، العام الذي شهد بداية التاريخ الجديد لأبخازيا، والذي نتشارك به إخوتنا الأحرار في شتى بقاع الأرض. لن ننسى مشاركتكم لنا خلال الأيام الصعبة والتي كنتم فيها إلى جانبنا في الصفوف الأولى للمواجهة بكل شجاعة وبدون تردد أو خوف.
مما زاد شعبنا إصراراً على المضي إلى النصر وساهم في رفع معنويات مقاتلينا. ولن ننسى القائد البطل فلاديسييف أرنزبا الذي قاد شعبه إلى النصر، ولن ننسى تضحيات الأبطال الأحياء منهم أو الذين استشهدوا، ونوجه الشكر لمن وقف وراء هؤلاء الأبطال من أمهات وعائلات. وأخيراً نتمنى لشعبنا دوام السلام والمحبة والطمأنينة ولكافة شعوب الأرض. شكراً لكم. لا شك بأن تاريخ شمال القفقاس كان حافلاً بالأحداث الجسيمة والوقائع المتقلبة، ولعل الاتساع الهائل في حجم التنوع الثقافي والسكاني أضاف مزيداً من التحديات والمواجهات والحدة والسخونة. لم نكن نعتقد بأن هذه المنطقة ستعود إلى توتراتها إلا بعد أن انهار الاتحاد السوفيتي، فشاهدنا في عصرنا هذا مشاهداً كنا نقرأ مثلها في كتب التاريخ. يوم النصر الأبخازي هو ملحمة القفقاس في العصر الحديث. سعادة السيد زهدي جانبك رئيس الجمعية الخيرية الشركسية يقدم رسالة تهنئة للشعب الأبخازي، فليتفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أول شيء أنا أشكر الأهل جميعاً لحضورهم في هذا اليوم المبارك احتفاءً بيوم النصر الأبخازي، وأنتهز هذه الفرصة لأتقدم من فخامة الرئيس راؤول خاجمبا بالتهنئة القلبية باسمي وباسم الجمعية الخيرية الشركسية وباسم إخوتي جميعاً في الهيئة الإدارية الجمعية الخيرية الشركسية وإخوتنا جميعاً في الأردن. بنهنئ الرئيس، بنهنئ الشعب الأبخازي بما حققوا من نصر مبني على جهد، مبني على قتال، مبني على إرادة قوية فعلا حققت لهم استقلال وحققت لهم ما يريدون. نتمنى لإخوتنا في أبخازيا التقدم، ونتمنى أن نكون على مستوى من التعاون والإخاء اللي يساعدنا جميعا على الارتقاء بمستوى حياتنا جميعا. شكرا لتلفزيون نار، شكرا لمؤسسة كوبان على إقامة هذا الحفل وهذه الفعالية، على إتاحة الفرصة لنا حتى نتقدم بالتهنئة من فخامة الرئيس راؤول وشعب أبخازيا. شكراً جزيلاً. فليتفضل الآن سعادة الدكتور أشرف أباضة ممثل جمهورية أبخازيا في الأردن. بسم الله الرحمن الرحيم. في عام 1994 كان أول مؤتمر في أبخازيا بمناسبة الاستقلال وبدء الحياة في أبخازيا، ولحسن الحظ كنا موجودين هناك. نقول للشعب الأبخازي ولرئيس الجمهورية ولجميع العاملين وفي البرلمان ورجال الدولة ألف مبروك، وإن شاء الله نتمنى أن يتطور هذا البلد وأن ينمو. فقد رأيت نقلة عظيمة جدا من ذلك التاريخ إلى يومنا الحاضر في الحياة الاجتماعية، في الظروف المعيشية، في النظام، في جميع
القضايا التي تعيشها أي دولة، تطور كبير جدا. بطبيعة الحال في أبخازيا ينظرون إلى الدول العربية وإلى الأبخاز وإلى الأديغة في كل مكان، يحاولون الاتصال، يحاولون أن يجروا علاقات تجارية ومعرفية وثقافية في جميع الأحوال. وأنا أنصح في أبخازيا أن ينتبهوا أكثر إلى الأردن. الأردن هذا البلد المتطور الراقي العظيم، وفيه مجموعة كبيرة جدا، آلاف مؤلفة من الأديغة، من القوقازيين، من الشيشان، من الشركس، من الأرمن. يجب على الأبخاز أن يزيدوا علاقاتهم مع الناس في الأردن، خصوصا أن لدينا رجالات اشتغلوا في السياسة، اشتغلوا في التجارة، اشتغلوا في جميع الحقول المختلفة. فأنا أرى بأن أبخازيا ستستفيد كثيرا إذا استطاعت أن تحتك وأن تستفيد من خبرات هؤلاء الرجال العظماء الذين أمضوا عمرا طويلا في خدمة هذا البلد في مختلف الميادين. أقول لإخوتي في هذه القاعة: يجب أن تروا أبخازيا. نحن نسمع أبخازيا أبخازيا، إذا لم تذهب إلى أبخازيا فأنت لم ترى الجنة. بلد جميل، بلد هائل، أناس طيبون. جربوا أن تكون لكم رحلة لتروا هذه المنطقة، 220 كيلومتر على ساحل البحر الأسود، منتجعات جميلة، غابات، جبال، أنهار، يعني أمر حتى الأوروبيين. رأيت ناس من النمسا يتغزلون بأبخازيا، فكنا احنا نقول ليالي الأنس في فيينا، نعتقد بأن فيينا أجمل بلد في العالم. تاريته وين؟ أبخازيا وين؟ وفيينا وين؟ على كل، نقول لرئيس الجمهورية، نقول للبرلمان الأبخازي، للشعب الأبخازي ولجميع العاملين هناك، إن شاء الله نحتفل دائما بذكرى الاستقلال، وأن نرى أبخازيا متطورة وعظيمة. وإلى اللقاء إخواني وأخواتي. تسارعت الأحداث في آذار 1992 عندما وصل إدوارد شيفرنادزي لرئاسة جورجيا، وبدأ بمحاولة لعب دور الزعيم الحديدي الصارم، وتبنى سياسات متطرفة وسعى لإلغاء نظام الحكم الذاتي الأبخازي، وترددت شعار مناصري تنادي بجورجيا للجورجيين. بينما الأبخاز كانت لديهم تطلعات تطالب بمزيد من الاستقلالية والسيادة، بدأوا بدورهم بإجراءات لدفع عدد الأبخاز في مواقع السلطة في منطقتهم ذات الحكم الذاتي لضمان الحفاظ على هوية بلدهم القومية. فليتفضل سعادة السيد محمد أزوقة ممثلا المجلس العشائري الشركسي الأردني. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم، نلتقي في هذه الأمسية المباركة تلبية لمبادرة محمودة من إخوتنا في مؤسسة كوبان العزيزة في هذا الصرح المهيب، لنحتفل سوية بمناسبة غالية على قلوبنا جميعاً، هي ذكرى يوم النصر لأبخازيا الشقيقة، بعد نضال بطولي رائع قدم فيه أشقاؤنا الأبخاز تضحيات جسيمة في الأنفس والأموال حتى تنسموا هواء الحرية ونعموا بالسيادة على أرض أجدادهم. لم يكتفي إخوتنا الأبخاز بإنجازهم التاريخي هذا، بل انتشروا
ومن اللحظات الأولى في كافة بلدان الشتات التي تؤوي أبناء جلدتهم والشراكسة والشيشان، يدعونهم إلى العودة أو مجرد الزيارة لبلاد الأبخاز، وقدموا كل التسهيلات المتوفرة بين أيديهم على تواضعها لكل من أراد العودة أو العمل أو الاستثمار في جهد موصول مدفوع بالعزيمة والإصرار على الارتقاء بهذا البلد الصغير بأعداده الكبير بهمة أبنائه ومنتسبيه إلى درى التطور والرخاء. إن القلة ممن رأوا وزاروا سخومي وأقاموا فيها، سواء كان ذلك كمناضلين إلى جانب إخوتهم الأبخاز أو كزوار وسائحين أو حتى باحثين عن فرص استثمارية في ذلك البلد الرائع، عادوا محملين بكم هائل من الإعجاب والتقدير لذلك النفر من المسؤولين الذي لا يتوانى عن تقديم كل إمكانياته وقدراته لأشقائه. فإلى الأمام وفقكم الله، وليكن جهدكم مصداقاً لقوله تعالى: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سعادة السيد علي بوكيتش، ممثل غرفة التجارة والصناعة جمهورية أبخازيا. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحتفل هذا اليوم مع جمهورية أبخازيا بالذكرى السنوية لعيد النصر. هذه المناسبة التي غرست بذورها هذا الوطن وروته بالتضحية والشجاعة والمحبة. أخواتي، إخواني الأعزاء، أهنئكم بمناسبة ذكرى النصر، وهو عيد المجد والفخر للشعب الأبخازي الذي دحر الاحتلال وأنهى الاستبداد والاستغلال وبدد ظلمة الاستعمار وأعلن عن بدء فجر جديد. في مثل هذا اليوم أيضاً نستذكر كل الذين ضحوا بأرواحهم، المقاتلين الأبطال والشهداء الذين ستبقى ذكراهم خالدة على مدى التاريخ. كما أحيي كل الأبخازيين والأبخازيات الذين يعملون بشكل دؤوب كل في موقعه وتخصصه في سبيل استقرار وطنهم وأمنه. ومن هذا فإنني أدعو جميع القوى الاقتصادية، أكرر القوى الاقتصادية في الداخل والخارج، للعمل على الحفاظ على النماء وتحقيق تطلعات المواطنين في التنمية والحفاظ على الثقل الإقليمي للدولة. كما أدعو للسعي الدؤوب لمواجهة التحديات الخارجية للحفاظ على ثقل الدولة أيضاً وعلاقاتها مع دول الجوار. عاننا الله ووفقنا بما فيه خيراً لبلدينا الأردن، أردننا الفخر والإباء، وأبخازيا النصر. والسلام عليكم. استعد الرجال للحرب. النساء لم يقتصر عملهم على الإسعافات، بل شكلنا خلايا مقاتلة، وحتى أطفال في عمر 13 قاتلوا إلى جانب آبائهم. نقدم لكم الآن هذه الأغنية والتي تتحدث عن تضحيات الآباء، مهداة إلى كل طفل استشهد أباه دفاعاً عن حرية أبنائه. أعزائنا المشاهدين، بارينا أباظة.
غاصم خلاق واو ويبصلاغم توخوا مورد رسيادك وزوسا سيادة وزي وشواقم سيادة ايده وبغزاقم ويدا وتبتوك وورا مرورات شمرغب ساستخاقم سيكو يا ملقز قب ساقم دوني وزر جور نغلا بخا غاصم دزخوين وشدبتا ووي غاصم خلاق واو ويبصلاغم توخوا مورد رسيادك وزوسا غاصم خلاق واو ويبصلاغم توخوا مورد رسيادك وزوسا بنمو قدتي وبغوا بسمدو ببسو ودوباوا غاصم دزخوين بشدبتاس ووي غاصم خلاق واو ويبصلاغم توخوا مورد رسيادك وزوسا مورد رسيادك وزوسا مورد رسيادك وزوسا. خلال بضعة أيام من سيطرة قوات شيفروناتزي لأبخازيا بدأ الشعب يتدارك هول الغزو المباغت، وسارعوا لتنظيم تشكيلات قتالية ضمن إمكانيات متواضعة، مدعومين بمتطوعين من الشعوب الشقيقة من شمال القفقاس وغيرها الذين هالهم أن يتعرض أخوة لهم يرتبطون معهم بأواصر تاريخية وثقافية، وبالكاد يصل عددهم إلى بضع عشرات آلاف لغزو من دولة يصل عدد سكانها إلى 5 ملايين نسمة. قال أجدادنا: الشعب الذي لا يحسن الرقص لا يحسن الحرب.
عندما تقرع طبول الحرب فإنك ستدرك أن شبابنا كانوا يعدون نفسهم للمواجهات الصعبة طوال أيام شبابهم. اسمحوا لنا أن نقدم فقرة فنية لعازفي البربان من شباب النادي الأهلي، مهداة خصيصة إلى كل الشجعان الذين حاربوا من أجل أبخازيا.
والآن كلمة مسجلة من سعادة السيد سونير غوغوا، وهو رئيس الصندوق الدولي أبسنه. نعتذر عن خلل في الصوت، ونترككم الآن مع كلمة معالي العين منير صوبر نائب رئيس مجلس الأعيان، فليتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. مي قيقوش آخر سادوش أبخاز بزيجي أو بلي ورس بزي عرب بزي خطرمي سقوقي وا سريمي أدقاب زيجي سقوق خس وحن سويار سيقوقي حاغو أر أدقاب زيجي سوبلن في بتحاشو بسومجي مي فدوم قيقوش آغا كوبما مي قسكة فنس ياسلوغ قينم يبسباغة حمقاري تجنو بسومجي شوي تجنو تحمسيت لا ويا براو مين را شي بغرا توج يبلرا بشكوخرا غم ما أبخازم يوف خزيز حاغو ما فدم ما فجأو تزرافة قشورة ما فم نزغس غخر أرزن بمس وشغاغ آريات حماتو أبخازم يتحماتو شتو ما فم قسي أغاخر قس شغب شجرب قيوامي ياشيش ويقويتلو وزلب قجه ويلب قومي واشقوغو ويوف بشو وزد أوف زدابشو وزخت زخرم ويقويتلر قبدا خوت قبدا زمغاخون دنايم تيتب شد فديزو لب ينمي تززاواغيت تزخت غرياو أدغخما ياشيش خما ياتلا قدينم أميت حمزريت لا أرخقت مجقت دي آغخ ياشيش خيقت داك وخما قاك وخما تتزر الزاورم فدقابزو تتزر بلتن فدقابزو قد بلغخ تيتلب قغوق قاسم يسكر آرمي بمج خما قرال خما ديك واغو شأخر آرمي بي هجاك شاء قزرسي واغر دهاسي وخاتشش
مفدوه يا طوجرة فرة طوجرة بشرة مفج مباي راؤول خشنبة يات حماتي أبخازم يتحماتي أي قواد زخري أي يا قرال غو أشحتيتو يا أخمي بسومي تافا قشوة أخمت زرافة قشوة رنفد قابزو أبخاز قم زر ثبقو مشيس خمجة زج خمجي آرتا فقشوة وآرتا زوج آغر آثبق ميت فقشوة تتز فقشوة جهجي تيثبقى غما أما فداخو قادة خغر أما فداخو أوفداخو ياغت سج آغر آرش تيتي تشمغك ودو جا أبخازم تاغش آغغقم تزقوتو تزختو تينا أزتي تجو تششغا أري زقورم بلاغمي تشجمي زقوم تريجا يفدو زقورم تنجي سقوغوا أري سافا قشوة بسومي قفقاس سبق ما بسومي سافا قشوة مفدا ما فم تي قشوة زدت أتو تينش خياغي زدت أتو هاو مقزري وام فديا وجدد مقاقش آغم أي خك وداغ خيش أخ خك وداغ خميتي قافي واغ تافلاء تحمجنة أهليش إنخو أو تي قشوة ورا تي نشخياغ تي كونرار زرشتن فاير أفدو خمقوادو أفدو قين ومتلغو وزفايا منستب أر بسوم جي تافش وطلاء نحشم نسنكو نحداخم نسنكو تافا قشوة أبخازم يتحماتي يتصفلبقو يسكمي شوار يتحشوي غبسو وفي 27 من أيلول عام 1993 أعلن تحرير سخوم وباتت بأيدي تشكيلات الأبخاز وحلفائهم من القفقاس الشمالي. وفي 30 أيلول عام 1993 تم الإعلان عن تحرير كامل الأراضي الأبخازية، وأعلن عن هذا اليوم ليبقى ذكرى سنوية ليوم النصر الأبخازي. وليتفضل سعادة النائب منصور سيف الدين مراد. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. في هذا اليوم المجيد أتوجه باسمي وباسم كل شراكسة الأردن والمتواجدين في العالم إلى شعب أبخازيا العظيم بهذا النصر العظيم، وإلى تحديداً إلى رئيس جمهورية أبخازيا وإلى الحكومة وإلى البرلمان وإلى الشعب. وبهذه المناسبة أطلب من الأخوة الحضور قراءة الفاتحة على شهداء أبخازيا وعلى شهداء أحرار القوقاز كلها. بسم الله الرحمن الرحيم. شكراً. إنني وبموقعي كنائب وممثل للشراكسة في الأردن أتقدم مرة أخرى بالتهنئة، وأتعهد كما أعمل لبلدي الأردن أن أعمل لأبخازيا ولشعب أبخازيا وللشراكسة على امتداد العالم كلهم، أن أعمل لصالحهم وأعزز العلاقات بين الأردن وأبخازيا السياسية والاقتصادية. ومن هنا أتوجه أيضاً إلى شعب أبخازيا ليسمحوا لنا أن نرسل تهنئة لهم باسم رئيس مجلس النواب والأعيان والحكومة الأردنية بهذه المناسبة الجليلة. لقد حجزتم مكاناً بين أحرار العالم، لقد حجزتم مكاناً أيها الأبخازيون، مكاناً لطالبي الحرية
وقدمتم الشهداء في سبيل الحرية، حرية وكرامة الإنسان. وإن شاء الله هذا ديدبنا وهذا مسارنا حتى ننتصر بإذن الله. وشكراً. أحد الذين شاركوا في الحرب الأبخازية سعادة المهندس زيور نغور، تفضل. الأخوة والأخوات الأعزاء، أسعد الله مساءكم. قالوا لي احكي دقيقة دقيقتين وهي عبارة عن حرب قاعدة بس بحاول. وهني اليوم بهني الشعب الأبخازي من أكبر واحد لأصغر واحد، لأنه كانوا يد واحدة. الصفوف الأمامية وانا كلهم بيعرفوا إمتى بلشت الحرب وإمتى انتهت، وشو المساهمات اللي ساهمت فيها الأردن وقتها. الأردن من كلهم بيحكوا شركس شركس شركس، بس شركس بتعني كل شعوب القفقاز، شركس وشيشان وداغستان وأسيتين كمان اللي في الأردن هم كلهم ساهموا. في القفقاز كل شعوب القفقاز ساهمت كانت يد واحدة في تحرير أبخازيا. وما بننسى جلالة المرحوم الملك حسين اللي أوعز بطائرة. في هذاك الوقت كانت حالة أبخازيا صعبة، في طائرة نقل من سلاح الجو، وتعبت من الأدوية وألبسة دافئة وكمان أكل. كان في هذاك الوقت كنت في نالشيك واستقبلنا الطائرة وكلها تحملت وراحت على أبخازيا مباشرة. فكانت مساهمة من الأردن كبيرة ومن الخيرين من شراكة البلد. هلا احنا بنتفرج على صور، بديش اقول معظمهم بس نصهم استشهدوا رحمة الله عليهم. ومرة ثانية بهني شعب أبخازيا ودور أرزنبا بهذاك الوقت، ودور كان متطوع وصار قائد الجيش هناك، سلطان سوساريف، التنين الله يرحمهم. وعاشت أبخازيا الحرة المستقلة، والمجد والخلود لشهدائنا الأبرار. السلام عليكم. الحرب التي استمرت 413 يوما راح ضحيتها حوالي 4000 من الجانب الأبخازي، وما زال هناك مدافن جديدة تكتشف حتى يومنا هذا. وكانت معركة آذار تعتبر أسوأ المواقع نتيجة لتعمد القوات المعتدية على إعدام الأسرى الذين وقعوا تحت أيديهم. وكانت أكثر المشاهد بشاعة إسقاطهم لطائرة مدنية تقل 82 طفلاً وسيدة حاولوا الابتعاد عن مناطق النزاع المحتدمة. الحضور الكرام، المشاهدين الأفاضل، لا يسعنا في هذا اليوم إلا أن نحيي فلاديسلاف أرزنبا. الذي كان زعيم الجبهة الأبخازية التي قادت البلاد إلى يوم النصر، وكان الرئيس الأول المنتخب للجمهورية الطموحة، وحتى من بعد وفاته في عام 2010 ما زاله الزعيم الرمز للبلاد. نرحب الآن بمعالي السيد سعيد شقم رئيس النادي الأهلي. مساء الخير جميعا.
يسعدني أن أكون معكم في هذه المناسبة، مناسبة يوم النصر لجمهورية أبخازيا، وأقول شيء من تعاملنا في هذا الجانب. تلقينا العام الماضي دعوة كريمة من الجمهورية لمشاركة فرقتنا الفنية التي تعتزون ونعتز بها في احتفال يوم النصر في 2016، وعملنا على أن نرسل وفد من 30 شخص برئاسة الأخ سامر بلقر، وقاموا بزيارة أبخازيا، والجميل أنهم استقبلوا بشكل رائع وحفاوة كبيرة، وأيضا استقبلهم رئيس الجمهورية وأكرمهم، وهم زاروا كل أنحاء أبخازيا. واللي حكوا لنا إياه أنهم يعني بعد تقديم العروض في عدة مناطق داخل أبخازيا كانوا الفرقة الوحيدة الفنية التي قدمت هناك هذا النصر، هذا الجو. كان التقدير كبير من الأهالي. إذا كان بدنا نربط إحنا ما بين الرياضة والنصر، يجب أن نقول إنه إحنا في الأندية الرياضية نسعى إلى الفوز ونسعى إلى النصر ونقدره، ونعرف إحنا كشراكسة بأن الشعب الشركسي من الشعوب التي ظلمت من الغير، ونعرف أن أي شعب يأخذ حريته ويأخذ نصره نحن معه. ونحن كرياضيين نسعى إلى الحرية ونسعى إلى الانطلاق ونسعى إلى أن نساهم دائما في الأجواء التي تساعد مجتمعنا الشركسي والأردني في أنه تحترم الشعوب وإرادتها، وإن شاء الله بظل الشعب الشركسي والأبخازي بخير ونصر دائما. والسلام عليكم. معنا أيضا أحد المقاتلين الذين شاركوا بالحرب الأبخازية، السيد أسامة أباظة. أهلا وسهلا. بسم الله الرحمن الرحيم. مبارك للجميع بهذا اليوم، ومبارك للجميع بهذا اليوم، يوم النصر الأبخازي. يوم أنا شخصياً ما احتفلت مع الشباب بسخومي، كنت مصاب بالمستشفى، وبترحم مع كل الشهداء اللي سقطوا بهذا اليوم، إخواني واللي كانوا بمجموعتنا واللي حاربوا معنا. كان يوم عظيم جدا بالنسبة للجميع، وكان فرحة لا توصف، لأنه الجهد اللي كان والجبال اللي نامت فيها الشباب والوديان اللي قطعتها كانت إشي لا توصف. والحمد لله رب العالمين، وسنة ورا سنة هي أبخازيا عم تتقدم كمان. وشكرا جزيلا على المشاركة، وشكرا جزيلا لكل القفقاسيين اللي كانوا معنا، وشكرا لكل أهلنا اللي بالأردن اللي دعمونا أيامها بالأدوية، ودعمونا بالمعدات، ودعمونا بكل اللي بيقدروا عليه. وكثير منا استفاد سواء بالعلاج بالمستشفيات من الأدوية اللي طلعت من الأردن، والدعم المادي ولا الدعم المعنوي، ولا كل الشباب اللي كانوا موجودين يعني ببعثوا الشكر. وشكرا جزيلا للحضور، ومبارك علينا يوم النصر. سعادة السيد نبيل عكاش، نائب رئيس نادي الجيل الجديد، تفضل. مساء الخير، أسعد الله مساءكم.
باسم نادي الجيل الجديد وباسم أسرة نادي الجيل الجديد وشباب نادي الجيل الجديد وفتيات نادي الجيل الجديد نهنئ بيوم النصر الأبخازي، ونهنئ الرئيس فخامة الرئيس راؤول والشعب الأبخازي بهذا النصر، ونتمنى لهم التوفيق والسداد، ونتمنى لهم الازدهار والتقدم. والسلام عليكم ورحمة الله. القضية الأبخازية تقف اليوم أمام رحمة كولسات لعبة الأمم، ففيما تساند روسيا الأبخاز في قضيتهم يساند الأمريكان والغرب الطرف الآخر. ولا شك بأن الحكام في دول العالم الذين لم يعترفوا بأبخازيا حتى اليوم لا تتعلق حساباتهم بالحق أو بالباطل أو بالعدالة أو حقوق الإنسان، بل على الأرجح حساباتهم قائمة على مكاسبهم وخسارتهم، وترتبط حساباتهم بتحالفاتهم الدولية. سعادة الدكتور روحي شحالتغ رئيس جمعية أصدقاء شراكس القفقاس الأردني، تفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السيدات العلويات والرجال الشرفاء، أهنئ الشعب القفقاسي والقيادة القفقاسية والمؤسسات الأبخازية بيوم النصر. وددت لو تكلمت بالشركسية، سبقني أخي منير فأجاد وعلى، واخترت اللغة العربية لأن كثيراً من الموجودين لم يفهموا ما قاله أخي منير. معاليه ضرب على الوتر والوجع في اجتماعنا هذا. الأبخازيين يسمون نفسهم أبسنة، والشراكس يسمون نفسهم أدية، وكلاهما من عرق لغوي واحد ومن أصل قومي واحد. احتلت أبخازيا من قبل جورجيا وبقيت منضمة إلها 800 عام، وتشكلت خلالها مملكتين، مملكة الكرج ومملكة المريدين. وجاء الروس القياصرة واحتلوا الدولتين معا، أسقطوا جورجيا بالأول وبعدين أسقطوا بعدها أبخازيا وضموهما لهما، وجاء العهد السوفيتي الروسي واحتلهما. ثم دارت الأيام، وبلعبة دولية استطاع الأبخاز أن يحققوا نصرهم ويحققوا استقلالهم وينتزعوا حريتهم. أبارك لهم هذا اليوم، وأبارك لهم هذا النصر، لكن هذا النصر وهذا الاستقلال هو حالة مستمرة يجب الدفاع عنها باستمرار. أوصيكم يا شعب الأبخاز أن تستمروا بالدفاع عن استقلالكم وحريتكم وتستمروا بها. أما الشراكسة فاحتلوهم روسيا القيصرية، ثم بعد ذلك انتقلت التركة إلى روسيا السوفيتية ثم إلى روسيا الفدرالية. نتطلع يوماً ضمن التوازنات الدولية، لا بالعنف والدم، أن ننال حريتنا واستقلالنا وتقرير مصيرنا. من المؤسف أن تكون الأمم صغيرة وقليلة العدد، سيأكلها الكبار إن لم يدافعوا عن أنفسهم. دافعوا عن أنفسكم الأبخاز والشراكسة، ودمتم ليوم النصر. شكرا.
السيد ينال حتك ممثلا عن الأكاديمية الدولية للثقافة الشركسية. عرف بزجة بقى كش آغخ أي بايد يا بزجة سسخ كش أتنبه تي قوشتا بخير شوف شو حاش أوقتوا تي شوف قتا بخير أبخازم شي أخر قفقاسم شي أخر شام قرالم شي أخر قرال بسوء دي يسأن كابزم يزجة شنو خوخ في تيكواني غما فم باي يجي أبخاز قرالوغر تي يبري تي زاقوه فتني غي أو قرالوغه قفقاسم شراره أي باي ممافر أبخازيم يا مافو يا زاقو شتب أمافر داغستان كمرة تشيشن كمرة ألان كمرة أدية كمرة وبخ كمرة أبخاز كم يا ماف زتب زاقو مفدوش تنفاي. Dear brothers and sisters in Abkhazia, allow me to speak in English so some of the diaspora in Turkey and the state can understand what we say today. On the behalf of the International Cherkessian Cultural Academy, we salute your Victory Day. This day of the only and the first independent Caucasian state is not a day just for the Abkhazians. This day is for all freedom-loving people, for all Caucasians wherever they are. يجي أبخاز بجزء كسر كشات سكوا قماش قصوا أيش بدس نحلويت عايرة أبسنة أبزيرس يتبوب. المستقبل المشرق هو الذي ينتظر أبخازيا. لقد انتهت الأيام الأكثر صعوبة والأكثر تضحية، وتوجت بيوم النصر. اليوم يوم الحصاد، يوم العمل من أجل ازدهار أبخازيا، يوم الانطلاق نحو حياة أفضل لأبناء أبخازيا. فليتفضل رئيس جمعية خريجي جامعات ومعاهد نالتشيك سعادة المهندس راضي شواش. شوف خير تقص خير شوف تحشوه إيش حبت الزجاج وشغر تنبجاو تيونو أبخاز خير يا تيكون غمافة تافقوش ونمباي. دكتور أشرف قي وغير توش أغو قي وغير الزجاج شبقة وهي غوك داخمي مداخمة وغدا كان فاي مترز موغا ترزن فاي هذاك غباي شو تلغون وارب شو تبدوش تميتي غوك شو تلغون فاي سأج ورس بزجا غصون سكوال تيغنو أبخاز كما غصو رزقاش نو تافقوش ونو Уважаемый президент Абхазии, дорогой народ Абхазии, от имени выпускников клуба вузов Нальчика поздравляем вас с Днем Победы. И мы гордимся в клубе, что один из наших основателей клуба, плечом к плечу, вместе с вами, вместе с адыгами, сделал и завершил эту победу вместе с вами. День Победы. Я желаю, чтобы каждый день у вас был Днем Победы. Я желаю, чтобы вы победили
в машиностроении, в науке, в экономике, во всех областях жизни. Мы очень гордимся, что вы достигли. И надеемся, что еще лучше и лучше будет вам. И желаем, что это была последняя война, что во всем мире был мир, что мир, любовь и радость была во всем. Аира Амш. Спасибо вам. Спасибо большое за приятные слова. Наши братья услышат ваши слова дойдут до них. نترككم الآن مع رئيس جمعية إقامة السيد عاهد صوبر المحترم. مساء الخير. باسمي وباسم جمعية إقامة التعاونية أتقدم بالتهنئة إلى شعب أبخازيا العظيم قيادة وشعبا، ونترحم على شهدائنا الأبرار. وفي هذه المناسبة أدعو إخواني جميعا في هذا البلد العظيم وخاصة مجتمعنا الشركسي أن نستفيد من هذه التجربة الرائعة ونتوحد في جهودنا لنحافظ على هويتنا الرائعة ونعمل بقول كلنا معا نعمل أفضل، نعمل بإرادة قوية، لأنه لا شيء يقف أمام الإرادة مهما كانت المجموعات الصغيرة. إذا توحدت قلوبها وعملت من أجل هدف واحد لا شيء يقف أمامهم. فدعونا أن نعمل متوحدين، وشكرا. طبعا سلام كبير من المحاربين اللي أتوا من الأردن والآن هم عايشين في أبخازيا، منهم أمير جيتشبا وخلدون لي. كنا محضرين فيديو للأسف ما بنقدر نفتحه، بس بسلموا عليكم جميعاً وبهنئوكم بهذا اليوم. إن شاء الله نجتمع ودعوا تنعاد هالاحتفال كل سنة. وسلم عليكم كمان ديما أرجون، أحد من المتطوعين برضه بالحرب، حارب. بعض من الناس الأردنيين اللي زاروا الأردن كمان زاروا وبيعرفوا أعماله. شكرا جزيلا لكم جميعا. إلى أبخازيا وشعبها العظيم في يوم النصر أيايرا نهديكم هذه الرقصة من شباب الأردن، ولكم أجمل باقات التهنئة والتبريك. فرقة الأكاديمية الدولية للثقافة الشركسية في رعاية الله أبخازيا يا أرض الشجعان.
شكرا جزيلا. نذكركم أن فاتحين صندوق للمشاريع الخيرية للتطوع. ونختم برنامجنا بأغنية من بارينا أباظة، وكل عام وأنتم بخير. شكرا جزيلا. قد حمادة خردي سبق ميغوازة خريط وانا باشا وزن شوف ناس قادي قصلاش خردي سبق ميشوخر يطوانا باشا وزن شوف ناس قادي قد حمادة خردي سبق ميغوازة خريط وانا باشا وزن شوف ناس قادي قصلاش خردي سبق ميشوخر يطوانا باشا وزن شوف ناس Nobody go for what the norm is so nobody dima khosh wa ma Nobody go for what the norm is so nobody dima khosh wa ma خجب سخر دي سبق ميفاغ وخر يطوانا باشا وزن شوف ناس آتي غانا خر دي سبق ميشاب سخر يطوانا باشا وزن شوف ناس آتي خجب سخر دي سبق ميفاغ وخر يطوانا باشا وزن شوف ناس آتي غانا خر دي سبق ميشاب سخر يطوانا باشا وزن شوف ناس Nobody go for what the norm is so nobody dima khosh wa ma Nobody go for what the norm is so nobody dima khosh wa ma Nobody go for what the norm is so nobody dima khosh wa ma يطوانا باشا وزن شوف الناس يطوانا باشا وزن شوف الناس يطوانا باشا وزن شوف الناس. وبسو بارينا. شكرا للجميع. شكرا لقناة نار تي في ومؤسسة NGO كوبان. شكرا للصندوق الدولي أبسنا. شكرا للجميع. الآن نتفضل للجو اللي حابين يرقصوا، وبرضو عندنا مفتوح قاعة نادي الجيل. نعم، يوجد لدينا صالة لعرض الألبسة الشركسية داخل صالة نادي الجيل، وطبعا السهرة ما بتحلى إلا بجق آخر السهرة. نتمنى الجميع يشاركنا. أهلا وسهلا فيكم جميعا. شكرا لحضوركم. وبسو وبسو يتبو بدود زنا.